بالتحديد سوف تتأجل إلى مطلع عام 2026 بسبب تزامن موعدها المرتقب مع إقامة بطولة كأس العالم للأندية في نسختها الجديدة، والأولى بمشاركة 32 فريق في الولايات المتحدة الأمريكية. يعني هذا فيرون موسونغو أومبا هو ماشي شخص عادي في الكاف، هو الأمين العام لهذه الهيئة الإفريقية، وقالها في جريدة تاني ماشي جريدة عادية، هي جريدة ليكيب الفرنسية المعروفة. ولكن بعد انتشار هذا الأخبار وهذا التصريح، الاتحاد الإفريقي أصدر بيان ينفي فيه الأخبار المتداولة عن تأجيل الكان. يقول فيه أن التقارير عن كأس إفريقيا غير صحيحة، ولكنه لا يقول بأن الكان ستقام في موعدها. هو يقول اللجنة التنفيذية للكاف ستجتمع وتتخذ القرار بشأن مواعيد كأس إفريقيا 2025، وسيصدر الكاف بيان رسمي حول الموضوع. يعني لاحظوا بأن نفي الخبر لا يتضمن التأكيد على الموعد، وإنما هو يقول أن اللجنة التنفيذية مازال ما اجتمعتش واتخذت القرار. المهم كلام كثير حول هذا التأجيل ولماذا، وهل يستحق ربما تزامن مونديال الأندية تأجيل كأس إفريقيا للأمم، وتحديدا أن المونديال تاع الأندية فيه كلام كثير أيضا من طرف اللاعبين الذين يشاركون في هذه البطولة. عن هذا الموضوع معايا الزميل يزيد وهيب الصحفي الرياضي عبر الهاتف. أستاذ يزيد وهيب، مساء الخير، مرحبا بك. مساء الخير قدا. طيب سي يزيد وهيب، ربما أنا قلت بأن فيرون موسونغو أومبا تكلم عن تأجيل مرتقب للكان في ليكيب، وثم جاء النفي عبر الاتحاد الإفريقي، ولكنه النفي لا يتضمن التأكيد على الموعد، وإنما يقول اللجنة التنفيذية لم تتخذ القرار بعد. ما رأيك فيما حصل من تضارب في المعلومات أولا؟ هذه مهزلة جديدة هذا تقوم بها الكاف، كيفاش السكرتير جينيرال تاع الكونفدراسيون يخرج بخبر يمدوا الوسائل الإعلام، خاصة وسيلة إعلامية كما ليكيب ماهيش تاع لعب، يمد لهم يقول لهم باللي الكاس إفريقيا تاع 25 أجل، لأن راح الفيفا راح تنظم كأس العالم للنوادي، راح تنظم كأس العالم للنوادي في نفس الفترة. ومن بعد راك قلت لي انا ما شفتش هذا النفي تاع لاكاف اللي يقولوا لا ولازم المكتب التنفيذي. شوف قضاء هاد الاشخاص راهم يلعبوا، راهم داروا ريبارتيسيون تاع لي رول تاعهم. هذا موسونغو هذا فيرون، باش نوضحوا برك، هذا سي ان ليمون تاع لا فيفا، كان يخدم في الفيفا يرفد الحقيبه للانفانتينو. هكذا حطوا تما السكرتير جينيرال، من بعد ما دار فطومه ولحوها داروا تما يراقبوا كلش، كل كبيره وصغيره. فيرون في ليكيب اللي جاء عن طريق بيان رسمي يقول اللجنه التنفيذيه ستجتمع وتتخذ القرار. ربما شافوا الانتشار تاع الخبر بصوره كبيره، قد يتخذون القرار ويقولوا انه نبقي على الموعد. ما رايك؟ ام ان فيرون قال لليكيب هذا الخبر بمثابه القرار النهائي؟ لا قضا هما الكاف تدور درك يعاودوا يولوا يقولوا ينفوا، يقولوا لا احنا مازال، لان هذا الاجراء هذا قانوني، ما يقدرش هو ينطق به قبل ما يجتمع المكتب التنفيذي. يعني هذا المعمول به، لازم المكتب التنفيذي قرار كما هذا هو اللي ينطق به، وينطق به لمن يخبر الاتحاديات، يديرها في واسمه جمعيه عامه، البلاغ قال هاي خلاص 25 نديروها في البلد الفلان في الفتره الفلانيه. هذا هو يتصرف كي يتصرف الحقيبه تاعو اللي يرفدها هذا السيد فيرون هذا. وانت كي تنحى في 25 كاس العالم راح تجرى في 26، وقتاش راح تلعب لا كوب دافريك؟ وقتاش في نفس السنه؟ مستحيل. وهذوما كل مره الفيفا تتدخل في شؤون الكاف. قال لهم المره اللي فاتت هذا كان فونتينو، قال لهم حبسوا، لازم نحيو لا كوب دافريك هذه راه كان كل سنتين، لازم ديروها مره في 4 سنين. علاش تدخل روحك انت؟ هما الموارد هذو تاع الكاف يدخلوا في لا كوب دافريك دي ناسيون،
باش تعيش هذه الكاف هذه، خاصة اليوم جابوا اشخاص كانوا يشتكوا من العصابات تاع حياته، هادو اخطر منهم، اخطر منهم. صح. هذا لو سيكريتير جينيرال عنده الرول ادمينستراتيف. هذا الخبر كيما هذا كان من المستحسن ينطق به رئيس الكونفدراليه ولا الناطق الرسمي تاع الكونفدراليه، وفي بيان رسمي ماشي في تصريح. بيان في بيان رسمي. دوك اليوم هو يقول هو هذيك لا كوب دافريك 2025 تاجل 26. هو كاين ترتيبات، كاين اتحاديات اللي راهي ديجا برمجت في هذاك الموعد. طيب يزيد، بالنظر الى ان البلد المستضيف هو المغرب، وطبعا تعرف في المغرب ما يقال عن تاثير فوزي القجع في دواليب الكاف وغيره، هنا كاين بزاف اراء. كاين اللي يقولوا باللي تم تاجيله من 2025 الى 2026 لان المغرب غير جاهز، هذا يقول البعض. والبعض الآخر يقولون لا، المغرب سيكون الخاسر إذا تم التأجيل، لأنه هو كان حاب الصيف 2025 بالنظر إلى الحركة السياحية وغيره. فهل تعتقد بأن المغرب أو فوزي القجع على علم بهذا التأجيل الذي صرح به فيرون موسونغو أومبا، أم أن الأمر يتجاوز الاتحاد المغربي هذه المرة؟ لا هذا السؤال هذا ما نقدرش نجاوبك عليه. ما نعرفش إلا القجع ولا عضو آخر من المكتب التنفيذي عنده العلم باللي هذا الخبر هذا. ولكن انا نظن باللي ما يقدروش ياجلوا الدوره تاع 25 لانهم بعد تصطدم مع 26 كاين كاس العالم. كيفاش راح تدير معها كاس العالم؟ صح. اجل الدوره هذه تقدر تاجلها لاسباب طارئه، قال صارت حوايج كبار ولا خطيره ولا ممكن. ولكن اليوم ما كان حتى حاجه اللي تمنعك تنظم الدوره تاعك في 25. هذا وكان دير بتيت اناليز في السنوات الاخيره. لا كاف هذه راهم يحوسوا بها. كل مره لا كان يقدموها ياجلوها، كل خطره بسبب كل خطره. واليوم هذا الشيء خطير. هذاك لو سيكريتير جينيرال لماذا تروح تخرج خبر كيما هذا في وسيله اعلاميه اوروبيه توحمه؟ باسكو هذا السيد هذايا راه عنده جنسيه سويسريه، وجنسيه الحقيقيه تاعو الاولى هي من لا ار دي سي، من الكونغو، لا ريبوبليك ديمقراطيك دي كونغو. هذا يخدم مع هاد الاوروبيين، هادو هو حسب روحه اوروبي. كما كان يجي هنا يصول ويجول عندنا هنا، جا واحد 3 مرات ولا 4 مرات. هذا كان هو الارشيتكت تاع هذيك المقوله تاع لي ستاتيو راح يسسبونديو لا فيدراسيون. كان يخدم لاطراف هنا عندنا، كان يخدم، كان يهد الناس تهدد، هو كان يمدلهم وهما يهددوا هنا رايحين يسسبونديو لا فيدراسيون، يسسبونديو ليكيب ناسيونال ولي ستاتيو واش فيهم؟ ما فيهمش حاجه اللي تقيس المواد الاساسيه تاع لي ستاتيو. هاو 5 سنين ابري مازال ما داروش التكييف تاع القانون الاساسي. هذا السيد هذايا هذا جاي يلعب واليوم دار هيلوله في افريقيا بهذا. هو ربما يلعب يزيد، ربما يلعب لانه مثل ما ذكرت انت في الاجابه الاولى انفانتينو اصبح يتدخل بشكل كبير، هو الذي يشرف على الكاف. ولعل النقطه التي ذكرتها حول غضب اللاعبين من كثره المباريات والانتقال الى امريكا في هذه البطوله تاع الانديه، بطوله العالم بشكلها الجديد، يعني لا يوجد اتحاديه تتكلم او اي قاره ما عدا القاره الافريقيه هي التي لا تستشار ويتم اتخاذ قرار بهذا الشكل. لا القارات اخرين كل واحد عنده الكوطه تاعو. افريقيا تكون ممثله في الكاس العالم للنوادي هذه 4 فرق. 4 فرق صح 4 صح. لكن روح شوف اوروبا وشوف الاخرين شوف واش عندهم كما في كاس العالم. ما كاش العداله. هو انفونتينو في افريقيا سي لو نيو كولونياليزم. هذاك السيد مازال له هو يحكم في الكره الافريقيه، يحكم فيها. شوف ما يديرش واش هو يدير في افريقيا، ما يروح لاوروبا عمرو لا يقبلنا كما ما يهضرش، ما كاش انتردي. الكومي بول تاع الامريك لاتين كذا ومثله. لا اف سي هذيك تاع الكونفدراليه الاسيويه والو. ولكن في افريقيا يصول ويجول ويقرر، هو يقرر صح. لا يحبسوا هذا الاستعمار الجديد
هذا الاستعمار الجديد لازم يحبس، ولازم الحكومات الافريقيه تتدخل وديروا في حده، لان هذا الشخص هذا البريزيدون تاع الفيفا هو اللي نصب انفونتينو واسمه موتسيبي. كانوا 4 افراد رشحوا روحهم باش الترشيح لرئاسه الكونفدراليه الافريقيه. هو هذاك انفونتينو رفض الطياره بدرهم تاع لاكاف وصال وجال في افريقيا، راح شاف مسؤولين في اعلى مستوى في افريقيا تاع بعض البلدان 12 ولا 13 وقال لهم احسن رئيس الكونفدراليه هو هذا موتسيبي، ماذا بيا انتم تقولوا الاعضاء تاعكم خاصه هذوك لي كات بريتوندون يحيى تاع موريتانيا، جاكانوما تاع كوت ديفوار، سانغور تاع السنغال، والرابع ما نعرف شكون نسيتو. قال لهم روحوا قولوا الكواليس، قولوا ينسحبوا ينحيوا لا كونديداتير، ونحاو قعد هو ويتصرف في افريقيا، انا راح يدير حاجه يديرها، ولهذا يتصرف في افريقيا بحريه.